السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم البنات. اليوم ان شاء الله كما كتشاهدوا معنا هذا الموديل هذا غنحاولوا نطبقوه على الثوب مباشرة. قفيطين simple بال col officier كما كتلاحظوا و les manches bouffants. يعني هذا هو الموديل اللي انا بغيت نخدم معاكم. اذا بالنسبة les manches هما هادو بلاستيك. غنحاولوا ناخذوا ال métrage ديال هذا القفطان اللي غادي نخدموا به. غنخدموا حوالي taille 40. اذا غنحاول نوريكم المقاسات اللي غنخدم بها في هاد القفيطين هذا. يعني قفطان حضاري، قفطان simple، قفطان شي حاجة اللي هي شيك. بالنسبة لهنا غنحاولوا ناخذوا الثوب ديالنا هو اللي غادي يطلع الفوق كما هو هذا. اذا هنا عندنا الصدر ناخذوا الطول، ناخذوا 150 متر، ناخذوا الكتاف ناخذوا 40 سنتيم، ناخذوا الصدر حوالي 28 سنتيم، ناخذوا الحزام 26 سنتيم، والجلال غنحاولوا ناخذوا حوالي 40 سنتيم. طول الكم 56 زائد 8 سنتيم ديال هاد التكماش. اذا راس الكم عندنا حوالي 20 سنتيم. صافي تفاهمنا. اذا هذا هو الثوب غادي ناخذو، غنحاولوا نبداو نفس الموديل. هنايا عندنا 1.5 متر زائد 2 متر 52. غنحدو كتاف 20 زائد 2 22، نهبطو ب4 سنتيم. التقويره غادي ناخد فيها 8، غناخد غير 8، ما غناخدش 8 زائد 1 بحال 7 باش تجيني col officier مقبوط على هاد الشكل. شتي؟ اذا الا درت هنا 8 زائد 1 غتجيني كبيره، غادي ندير غير 7 زائد 1 هي 8، وغنهبط هنايا ب8، هنا 8 وهنا 8، فيها خياطة فيها كلشي. نحاول نجيب هاد الدورة هادي على هاد الشكل باش يجيني هنا ال col officier اللي غيدور ليا على هاد الشكل. هنا الكتيفات ديالنا غناخدو la carrure ديال ال devant عندنا 16، يعني ارتفاع الكتفين عندي فيه 16، ياك؟ ها هو. ناخذ بين الكتفين عندي 16 زائد 2 هي 18. نحدد هاد النقطة مع هادي هكذا، وناخذ هنا ارتفاع الصدر عندنا 27 زائد سنتيم 28 هكذا. الصدر ناخذ 28 زائد 2 هي 30. نحدو واحد la ligne بحال هكذا باش ناخدو pistolet نعبر التركيز ديالي اللي هو 26 زائد 2 هي 28. اذا هنا ها هي 28، غنجيبها دوره كامله. بسلامه حبيبتي، الله يعاونك. هادي كنجيبها هكا droite. صافي. ملي كنحاولوا ناخذوا التركيز ديالنا هنا كيبقى لي الاختيار ديالي، نديرها évasée، نديرها عاديه، عندي اختيار. اذا هذا مادام قفطان simple غناخذوا الارتفاع ديال الحزام 42 زائد 1 هي 43، ها هي. غندخلوا هنا بواحد 4 سنتيم، 4 سنتيم باش évasion ايفازيوها شويه، ونحاولوا ناخذوا les lignes ديالنا على هذا الشكل هكذا. كذلك ناخذ ارتفاع الحوض، حاول تزيد شوية ارتفاع الحوض زائد 61. اذا بالنسبة للحوض عندنا 60 زائد 1 ديال الخياطة ديال الامام وواحد ديال الخلف، هي عندنا هنايا 30 زائد 2 هي 32. من خدينا هنا 60 زائد 1 حددنا ربع الحوض، نحاولوا نلاقيو هاد النقطة هذه مع بعضها. اذا انا الا بغيتها cintrée كنكتفي بهاد النقطة هذه، مادام عندي المضمه ديالها غنشد la ligne ما بين تركيز وحزام، غناخذ la moitié، المنتصف اللي هو هذا. اذا هذا المنتصف هذا هو اللي غنهبط به الجلال مباشرة. اذا الجلال عندنا حددنا شحال، غنحدو 42 سنتي، ونجيب النقطة من هاد ال point حتى لهنا. اذا نقدر ندير 40، نقدر ندير 42، نقدر ندير 38 على حساب الرغبة ديال كل سيده. اذا هنا غنحاولوا la ligne ديالنا ها هي، ونحاولوا نقاد ال réglage من المنتصف ديال الحزام. هذا ال réglage هذا اللي عندنا هنا خاصو يكون عندي مقاد باش ما يجيونيش الجنيبات طايحين. اذا نحاولوا نقطعوه الباغوز ديالنا. اذا نخليو هادو les manches من بعد، نحاولوا ناخذوا دوبه وحده غنخدم بها le dos ديالي. شوفي معايا، غنحاول نخدم الكتيفات ديالنا. اذا هنا خصنا نتاكد انني خرجت 1 سنتيم، ها هي 1 سنتيم خرجتها. من بعد نتاكد ان هنا عندي 7 ماشي 8. اذا غنتاكد اننا عندي 7 ها هي، ونحاول نطلع بواحد 1 سنتيم هنايا باش نجيبها لهاد 7 هكذا. ناخذ واحد 4 سنتيم على الحافة من هاد الجانب ومن هاد الجانب، وناخذ هنا تقريبا 1 سنتيم. بغيت نكتفي باليد ديالي على هاد الشكل، ما عرفتش نحاول ناخذ pistolet ونلاقي هاد النقط مع بعضهم. اذا نحاول نربط ما بين نقطة الصدر ونقطة الكتاف والنقطة ديال الخلف ديال الظهر ديالي. الا كانت السيدة عامرة هنا بزاف نضطر ندخل حتى سنتيم ونص حتى 2 سنتيم الا كانت عامرة عندنا بزاف. ما تبقى كيبقى ليا نفس المقياس. ديال الخلف ضروري. من حيت هادي صافي نحيدها. اذا بالنسبة les manches ديالنا غناخذ les manches bouffants من هنايا وما يكونوش بالون. اذا غنحاول ناخذ la ligne ديالنا هي هذه هكذا، ونحاول ناخذ انايا تقريبا واحد 10 سنتيم، العلو ديال 10 سنتيم. هذا العلو هو اللي غنخدم فيه انايا بالنسبة لهذا ال bouffant اللي عندي. هنا غناخذ التركيز ديالنا 26 زائد 1 27 ها هي، نهبط ب 12 سنتيم ها هي، ونحاول نخدم الخدمة ديالي عادي ديال les manches عادي. المنتصف نقسم على 4، كنطلعوا هنا ب2 سنتيم ونهبط هنا بشحال بسنتيم ونص، ونطبق القاعدة اللي كنخدم ديال الكم عادي. يعني هاد الكم سبق ليا عطيتو لكم. هنايا الطول ديال الكم ديالي عندي 60 سنتيم على حساب لاستيك زائد 2 هي 62 هكذا. انا شنو غادي ندير؟ هاد 10 سنتيم، هاد 10 سنتيم اللي خديت. اذا بالنسبة لهاد 10 سنتيم انا اللي خديت من هنا لهنايا غادي نحاول ندخل هنا ب 8 سنتيم، 8 سنتيم ونجيبها بحال هكذا ونهبط على هاد الشكل حتى لهنا وندور. شوفوا شحال خديت هكذا حتى لهاد ال point هادي وندور، باش هاد المسافة هادي اللي عندي كاملة هي اللي غادي نبقى نجمع فيها باش تعطيني الشكل، ما يجينيش ال manche ديالي. عريض، حيت هاد الثوب هذا واقف. الا خديت انايا 8 سنتيم هنا غادي يجيني ال manche ديالي بزاف، اذا ما غاديش يجيني اللبسه زوين. اذا خاصني نضطر ناخذ 10 سنتيم للاعلى. اذا خديت 10 سنتيم ودخلت ب 8 سنتيم جبتها نيشان، عاد حاولت درت دوره كاملة لهاد المنطقة هذه اللي كنطلع بها في سنتيم ونص. هنايا كناخذ الثوب كامل. علاش خديته كامل؟ حيت هنا بغيت ندير لاستيك. نحاول نقطع ديالنا. شوفوا الدورة اللي غنديرها من هنا طالعه ليا حتى ل 8 وندور. اذا الشكل هو هذا. هنا هذه المسافة ولات ليا كبيرة، اذا هنا فين غيولي ليا شي هنا فين غيداروا ليا les bouffants. كيمشيو حتى لهاديك النقطة على قياس التركيز اللي انا عندي. اللي حصلنا ليه، نتمنى يعجبكم البنات هذا الموديل. وبالنسبة ل col officier سبق ليا خدمته، يعني col officier اللي ساهل وبسيط. نتمنى يعجبكم البنات هذا الدرس. الى درس مقبل ان شاء الله مع قناتي قناة كوين بلدي. يلا البنات اعانكم الله الى درس مقبل.